مساء الفل. موضوع الشخير بقى مشكلة اجتماعية بتؤرق ناس كتير لأعمار مختلفة. ممكن يبقى طفل، تينيجر، حد ناضج أو حد كبير في السن، حد مريض أو حد صحته تمام التمام لكن عنده مشكلة وخايف إن هو يدور على هيلب. من فضلك حاول إن أنت تبتدي علاج للمشكلة، علشان العلاج في الأول دايما بيبقى أسهل. طيب، عشان تعالج لازم تشخص. تشخيص نص العلاج. تشخيص قلنا نمرة 1 تعمل دراسة نوم وتقيم مشكلتك وانت نايم. نمرة 2 تعمل منظار نوم عند الدكتور أنف وأذن. نمرة 3 لو طلع في حل سلمي زي العلاج بالأكسجين المضغوط توكل على الله. لو مش حابه يبقى لازم الأوبشن بتاع. والجراحة بتكون على حسب المشكلة التشريحية موجودة فين. يعني لو مشكلتك في الأنف بس تبقى العملية في الأنف بس، إنما لو مشكلتك في الأنف وسقف الحلق، أو في الأنف وسقف الحلق وجدار البلعوم واللوز، أو حتى بعد كده في لسان المزمار، كل دي مناطق تشريحية بعمليات مختلفة بيقيمها لك دكتورك، وكل واحدة منها وليها طريقة في النقاهة وفي العلاج بعد العملية. الشاهد ان انت وضعك بيتحسن جدا من قصة الاختناق او انسداد النفس او انقطاع النفس الانسدادي اللي بيحصل اثناء النوم. الشخير بيتحسن بنسبة كبيرة، وفي بعض الناس بيروح تماما. النسب تكاد تكون متقاربة ما بين العمليات والأجهزة، لكن الكومبلاينس أو الالتزام بيخلي ناس كتير جدا تكره فكرة الأجهزة، رغم إن هي صح جدا دي جولد ستاندرد تريتمنت، لكن يعني مش كل الناس بتقدر تستمر عليها صراحة. طيب، هل وقف الوضع عند كده؟ لا، من فضلك لايف ستايل موديفيكيشن او تعديل نمط حياتك. ازاي؟ اول حاجة الاكل، ان انت لازم تفقد وزن، فاكلك وشربك لازم يتظبطوا قبل العملية، وان امكن تمشي على طول كده بعد العملية. تاني حاجة الحاجات الفاريبل، الحاجات المتغيرة زي حساسية الانف مثلا، لا دي حاجة انت عايش بيها، ما ينفعش ان انت تتجاهلها، وإلا هتواجه بعد كده ايه ده في اصوات، ده في شخير، ده في عدم ارتياح بسبب اهمال الحساسية. الحاجة التانية الشائعة برضو ارتجاع المريء. مين فينا في مصر ما عندوش نسبة ارتجاع مريء؟ حتى شعب الشرق الاوسط كله معظمه يمكن فيه. ده بيبقى عيب جيني كده في صمام المعدة، وبيزيد بقى مع الاسترس وطريقة الأكل والشرب والتدخين والأكل ثم النوم بسبب ظروف الشغل وحاجات كتيرة جدا، يوم يبتدي يحصل معاك نفس الموضوع. ولو ان ده بيبقى درجة مختلفة، لأن في شخير بيبقى بسيط كلنا بنمر بيه مع الإجهاد، مع تغيير المكان، مع شوية برد. إنما فيش خير مرضي اللي هو بقى خلاص دي حيطة في وشك لازم تصلحها، وإلا هيفضل الهواء يحك يخبط فيها ويعمل لك صوت شخير. وهو ده الفرق ما بين الحاجات اللي بتروح بعلاج والحاجات اللي بتبقى محتاجة عمليات.